هاد الفيديو ديال اليوم فيه شي حويجات اللي جاوني عليهم بزاف ديال الطلبات، نتمنى ان شاء الله تكملوا حتى الاخر. السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا متتبعي قناة جميلة إسباس، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال نتوما والعائلة الكبيرة والصغيرة ديالكم. والجولة ديال اليوم دائما من قلب مرجان، غادي تلقاو في هذا الفيديو قلايات هوائية، غادي تلقاو عجانات، غادي تلقاو آلات الغسيل، كاينين شي حويجات اللي فنين ما تفلتوش هذا الفيديو، كملوه حتى الاخر وبارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا من هاد العروض اللي كاينين. كاين بعض المنتوجات اللي بقات في الاثمنه ديالها وكاين شي حويجات اللي فيها عروض، واجيو ان شاء الله نديروا هاد الجولة جميع ونتعرفوا على كل حاجة والثمن ديالها. ونبداو على بركة الله نتعرفوا على هاد القلايات الهوائية وكل وحده ان شاء الله والثمن ديالها. شوفوا معايا هاد la marque هادي تبارك الله تقيقله، حيت قال لي دوك اللي تيكونوا خفافين تيكونوا ماشي زويونين بزاف، وبالنسبة اللي كيكونوا شوية تقيقلين كيكونوا مزيانين. هادي الثمن ديالها عوض 2299 دابا غير 1799 درهم. كاينه هادي، شوفوا تبارك الله يعني كدير جميع الحويجات اللي بغيتو. هادي la marque طيفال، هانتوما هادي حتى هي النوع ديالها ثقيل، ماشي تسمعوا ثقيل تقولوا ثقيلة بزاف، لا المعدن ديالها. هادي راه فيها 4.2 ديال اللتر، الثمن ديالها 1699 عوض 1999 درهم. ونجيو هنايا نشوفوا هاد العجانه هادي ديال دينوا اللي مازال في التخفيضات ديالها، الصراحة 599 درهم عوض 899 درهم. كاينه هاد la marque هادي، حتى هي راه بالمسائل ديالها، الثمن ديالها 1299 درهم. كاينه هاد la marque حتى هي، نمشيو نتعرفوا على الثمن. صراحة راه كاين اثمنه جد مناسبة. هذه الثمن 1099 عوض 1399 درهم. واجي اختي هنايا، اجي باش قلت لكم كملوا la vidéo راه فيه ميزات زوينين. شوفي ليا هذا الفران، ما غتديش اختي غير بوحده. شوفي ليا هذا الفران هذا، شوفي تبارك الله، شوفوا الصينية ديالو راها كبيرة، وعاد داك ال plat ها هو، ديك اللاطه اللي كتكون حتى هي، شوفوا راها غارقة ماشي جاية مسطحة وكبيره البنات. ونمشيو نتعرفوا عفوا على الثمن ديالها. والثمن اختي ما غاداش تدي غير بوحدو، غادا تدي معاه واحد الهدية مجانا اللي هي هادي. غتدي اختي هاد المجموعة مع داك الفران. شوفي لي المجموعة كيفاش دايرة، كتحمق، وديال inox. الثمن ديالهم 1299 درهم. كتدي الفران وكتاخدي معاه هادي مجانا. ونجيو اختي هنايا نتعرفوا على آلة الغسيل. وانا دايرة واحد الجولة، جيت الرواقات وصلت لهنا وقلت علاش لي ما نبارطاجيش هاد الغسالة هاد الصغيرة، علاش لا، اللي الصراحة فنه وزوينه بزاف وعملية. عرفتوا ليش هادي؟ مثلا انا كنقول وقت تخليو لي في التعاليق، هادي بالنسبة لدوك الحويجات اللي رقاق ما نحتاجوش شي نبقاو نديروهم مع الحوايج الكبار في la machine. هادي خفيفة ظريفة وتتاخذ حتى l'espace، نديرو فيها دوك الحويجات نعزلوهم بوحديتهم. شوفوا لي la marque دينوا، حتى هي عندها ال tuyau ديالها فين كتبرونشا مع الروبيني. الثمن 399 درهم عوض 649 درهم. شوفوا شحال فنه. وكاينه هاد الكبيرة، شوفوا تبارك الله حتى هي راه كبيرة هادي. هادي خلاص كتصبن وتعاود تخوي الماء راسها، وتعاود تاني الماء تهزو من جديد وتشلل ليك. نمشيو نتعرفوا على الثمن ديالها. هادي la marque رويال، الثمن ديالها 989 درهم عوض 1149 درهم. وكاينه اختي هادي حتى هي la marque رويال، هذه اللي عندهم دوك جوج جويهات. كاينه هاد الجهة الاولى اللي كتصبن وكتشلل الحويجات، حتى هي راه عندها المسائل ديالها باش كتبرونشا. ونجيو نشوفوا هاد الجهة الثانية اللي هي خاصة بالتعصار او التنشاف ديال الحويجات. ها نتوما شوفوا، وتبارك الله دابا الناس راه اللي عندهم شي بيوته في السطح هكا الفوق ولاو كيديروهم مباشرة تما، كتكون قريبه للسطح. الثمن 1799 درهم عوض 1999 درهم. واجيو معايا نديروا هاد الجولة ان شاء الله في الرواق ديال المعينات. شوفي ليا هاد الطويجين ديال inox، شوفي 26 سنتيمتر و la marque ديال تركيا، هذا الثمن 139 درهم. هنا اختي هاد ال moule هذا غير كملي معايا الفيديو، فيه شي مولات كيحمقوا فنين. شوفي ليا هذا راه دايرين فيه promotion كيحمق، هذا جاي هكا مربع. تعرفوا على الثمن ديالو، الثمن 119 درهم عوض 149 درهم. راه شي حاجة البنات. ودائما نحافظوا على هاد الحويجات من الحكان بالجيكس باش يبقاو لنا واحد المدة طويلة. كاين هاد الشكل هذا على شكل قلب، وراه كاين فيهم هذا عفوا اللوينات، الثمن ديالهم 59 درهم. كاين هاد اللوين اللي في الاحمر، وكاين هذا. هنا اختي هاد ال moule هذا داير، شوفي فين حطيته غير باش نبين لكم الحاجة ونقربها حتى لعندكم. راه moule كبير تبارك الله، الثمن ديالو 59 درهم عوض 69 درهم. كاين هذا اللي جاي داير، نمشيو نتعرفوا على الثمن ديالو. شوفوا راه 26 سنتيمتر، الثمن ديالو 89 درهم عوض 109 ديال الدراهم. وكاين فيه اختي حتى هاد اللوين هذا. ودائما المراة المغربية راه ما شاء الله عليها في الذوق ديالها، الحداقه والتاويل. وما تنسوش اختكم دائما من اللايكات، الله يعطيكم الخير وال partage مع العائلة. وشكرا لكم، والمزيد ان شاء الله من التشجيعات ديالكم والدعم ديالكم ليا بكم. وبفضل الله سبحانه وتعالى هاد القناة غدا وكتكبر شوية بشوية، فشكرا لكم بزاف، الله يعطيكم كل الخير يا ربي. شوفوا لي هاد ال moule هذا الثمن ديالو 69 درهم عوض 85 درهم. ونجيو هنايا لهاد المقيله هادي اللي عندها الغطا ديالها ديال الزاج. دائما البنات بقاو الظروف في الجهة ديال الرواقات، راه كيكونوا فيهم شي موعنات دايرين تخفيضات. هذا الثمن ديالها 99 درهم عوض 179 درهم. ها نتوما ها هما. كاين هذا الشكل هذا حتى هو اللي عجبني في الصراحة، فن ديال الجرانيت. شوفوا ليا انا غادي نهز الغلاقه باش تشوفوا. والمعدن ديالو ما تخافوش منه، ماشي خفيف راه ثقيل. الثمن 99 درهم عوض 179. هنا اختي هذا هو اللي جاوني عليهم الطلبات كيف قلت في بداية الفيديو على هاد المعنات هادو، قال لك عافاك رجعينا شوية للاصاله والمعاصرة، جمعي لينا بيناتهم بجوج، فما تكونوا ليا غير على خاطركم ومرحبا، وانا راه الاشارة ديالتكم. شوفوا ليا هاد الطنجرات هادو اختي دايرين 119 درهم، فيها 28 سنتيمتر هذيك. وكاين اختي هاد البريمه هادي ديال الكسكسو. هادو هما المعينات اللي جاوني عليهم الطلبات، قال لك ضروري تبارطاجيهم معانا. قال لك ديما بقيتو غادي لنا غير في الجديد في الجديد. ايوا قلنا لهم راه ضروري العصر ديال الجديد، ولكن دائما ما نساوش قال لك جديد ليه جده والبالي لا تفرط فيه. شوفوا ليا هاد البريمه كتحيدي الكسيكيس اختي وتخلي الخضيره ديالك وغطيها بديك الغلاقه. الثمن ديالها 179 درهم اختي، هذه ديال 8 يطرو. وغادي نشوفوا النوع الثاني، هذا الحجم كبر من الحجم الاول. كلهم تبارك الله عندهم الغليقات ديالهم، ودائما راه غير حكه وحده هادو تبارك الله راه تيخرجوا كيشعلوا، ولكن ما نبقاوش نحكوا بزاف لان المادة ديالهم بعض المرات كتكون سامة، فدائما نحاولوا على المعينات من الحكان بزاف، نتهلاو فيهم. ونمشيو نتعرفوا على الثمن ديال هادي الثمن ديالها 229 درهم، فيها 12 اطر هادي. واجي اختي تشوفي ليا هادي ديال inox، شي حاجة اللي فنه فنه بزاف، راه كاينين فيها حتى هي المتوسطين وكاينين فيها الصغار. انا راه بارطاجيت معكم هذه كبيرة تبارك الله. ها انتم شوفوا الكسكاس ديالها وشوفوا الغرق. ونمشيو نتعرفوا على الثمن ديال هاد البرمة د الكسكسو. الثمن ديالها 399 درهم عوض 499 درهم. كاينه هاد la marque هادي فيها 7.4 ديال لتر، 24 سنتيمتر. هادي la marque ديال تركيا. هادي فيها واحد ال design غادي تشوفوه جاية بحال اللي مرخمه البنات، فيها واحد الذهبي ما تيبانش بزاف. ونخليكم تعرفوا على الثمن ديالها. وكيف العادة ما سخيتش بكم، وصلت نهاية الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يكون قدم لكم شي افاده. فمرحبا بكم عندي ومرحبا بي عندكم. مع السلامة، الى فيديو مقبل ان شاء الله.